السلام عليكم. بزاف ديال الناس شافوا المغامرة الاخرى ديال بن نسنس اللي دار في الممر البربري ديال مضايق تاغيه بزاوية اهنصال، واللقطه اللي اثارت الجدل او اللي هي علاش طالع الفيلم اصلا، علاش طالع الفيديو اصلا، هي كيفاش حتى تحط في ديك الارجوحه. بزاف ديال الناس كيقولوا بانه داكشي مخدوم او كاين شي واحد اللي عاونو حتى تحط في ديك الارجوحه، وبلي صعيب انك دير هذا ال plan هذا. donc نشوفوا بعدا اللقطة وديك الساعة نعلقوا عليها ونشوفوا واش زعما faisable او لا، ممكن انها دار ولا غير ممكن. انا فاش يلاه كيقاد ال matériel ديالو هذه هي الارجوحه، كيقاد الحبال. donc غادي ندوز باش ما نطولش الفيديو. donc انا مازال كيقاد الحبال ديالو واللعيبات هنا كيخشي، حيت normalement هذوك الحبال راه ماشي عقداهم في هذوك الحديدات لتحت، راه غير زعما خشاهم وصافي، غير مخشيين. كيش هذا؟ okay هو غادي ناري على بلانينا وقع لي بحال هكذا. ها هو دابا هاد اللقطة هادي هي اللي اثارت الجدل، و vraiment راه كتبان صعيبة بزاف. اش اللي خلاها صعيبة هو ان هذيك الارجوحه، هذيك l'hamac كاينه تحت من، يعني الا كنتي فوق ديال الطريق ما غاديش تبان لك اصلا هاد l'hamac، وهادشي اللي خلاها تكون صعيبة. يعني خاصك تدخل تهود وتدخل داخل باش تركب. صعيب بزاف. وكما قلت هذوك الحبال راه ماشي معقودين مزيان شادين مزيان في الحديدة، راه غير خشيم وصافي. 2054 حتى الهضرات اللي فاتت لي. وعلى جمع صبر شو عاد واحد الجمع عرفتي. انا في ارتفاع 200 2054. لا شوف الجمع شوف. واو عرفتي فاش كتكون كضحك انت وصاحبك في القسم وكيدور الاستاذ وكتجمعها. واو خطيرة بزاف. دابا à part كاع شوف ندوزو كاع حنا ديك l'étape ديال انك غادي تخشى وسط منها، راه après ما تخشى راه صعيبة بزاف انك تبقى هكذاك في هذيك ال position. يعني راه تقدر تجي في اي لحظة، تقدر تجي شي ريح عاتية ولا شي ريح قوية ولا شي حاجة بحال هكذا غتقلبك، ما فيها لا ان ولا حتى. صعيب بزاف. او لا même انت دير شي mouvement ماشي هي هذيك، الدور تقلب طيح، يعني ما صعيب. واخا كاع زعما يجيو يحطوك تما، الا ما عندك واحد القلب ديال الحجر راه ما غاديش تبقى بهاد ال position هكذا. bon نشوفوا حنا غادي نقلبت على هاد ال plan هذا، ولقيت واحد الفيديو similaire، ماشي similaire ولكن بحال هاد ال plan تقريبا نفسه. واحد الكور حتى هما داروا نفس l'expérience هنايا، غير باش نشوف زعما باش نبين لكم بان هاد القضية راها faisable، زعما راه ممكن انها دار، ولكن راه صعيبة بزاف. هادو حتى هما كاينين في واحد الجسر معلق، وبيعيش هاد l'expérience اللي عاش بن نسنس. هاد الفيديو قديم بطبيعة الحال. ها هو كي installer ديك l'hamac ديالو ولا ديك الارجوحه، وهنا غتشوفوا كيفاش هبط ليها. راه الا شفتوا راه تقريبا نفس ال position ديال بن نسنس، حتى هي كاينه تحت من هذيك ال barre، يعني صعيب انك ت installer فيها ولا انك تدخل ليها. bon شوف كيفاش داير. voilà عرفتي راه كيما قلت راه خصك واحد القلب ديال الحجر باش انك تعيش هاد l'expérience هادي. غير الفرق اللي كاين بين هاد الكور وبين بن نسنس هو ان هادو bien équipés، عندهم ال matériel ديالهم ديال السلامة ديال الامان، داكشي bien sécurisé. بن نسنس داكشي عنده والو، طلقه في الله وصافي، عنده غير الدعاء وكيشهد. شوف كيشهد، شوف كيضحك. عرفتي كيقول لك واحد ال plan ديال ان الرجال، المهم ماشي كلشي ولكن الاغلبية هذه كاينه معروفة عند الرجال، فاش كي تخرب كلشي زعما كلشي داك المصطلح مشى ليا، فاش كترون القضية صافي vraiment كترون، كيبقى غير يضحك. علاش؟ هذاك ال stress كيخرجوا في الضحك. هي دابا اللي طرات لبنزنز من كثرت هذيك الادرينالين ومن انه خايف بزاف ولا داكشي عنده عاد غير الضحك. البرد واو، عرفتي تجي شي ريحه هنايا واو. كيدير dédicace لل gendarme، هذاك الحديد تلقاه مصدي. هذه تقدر تطردك، هذه شريتها ب 50 درهم. كيضحك. نزعل. اش غتزعل؟ واو والله الا مقطع الاوراق vraiment. خاص يكون عندك واحد القلب ديال الحجر الا بغيت دير هاد l'expérience. صافي بركة. دابا المشكل في الطلوع عاوتاني، دابا المشكل كيفاش غتطلع؟ خصك ت reverser لهذيك العملية اللي كنا شفنا دار هذاك خونا داك القاوري، ولكن كيبان لي ان الطلوع صعب من الهبوط، صعب بزاف. هرب ليه هرب ليه. والله تهرب ليه. ما ديش عليا ادرينالين. شي داك ال plan اللي قلت لك، داك ال plan اللي قلت لك ان بنادم فاش كيتقطع الوراق وكلشي كيتخرب كيبقى غير يضحك. الرجال بزاف ماشي العيالات، الرجال بزاف كاين فيهم هاد القضية، هم كثرت الادرينالين ما بغاش تخرج حتى هي ولا كيضحك. واو ولكن expérience واعرة بجد. donc هادشي اللي كاين، نتلاقاو في فيديو جديد. السلام عليكم ورحمة الله.